السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين، ويعطيكم الصحة والعافية. هذا بدينا الشغل في المرسيدس ال 280، هذا جاء من الرياض. بدينا نسوي السيارة واقفة طبعا فترة عنده الظاهر بالجراج. شوفوا اللي حصلناه بالترموستات بحكم انها واقفة لها فترة. اوكي. وهذا الكربريتر عشان بنسوي له بعد التنظيف، وفيها الدقمه خربانه، وفكينا اسلاك البواجي. قاعد نسوي الاهواز اللي مقطعه، الهوز مقطع. شوفوا شلون يابس بحكم وقفه السياره. يعني شوفوا ما شاء الله، ها شوفوا ميبس، كله ميبس. اوكي، هذا نسويه احنا، قاعد نسوي له صيانه وتضبيط، وان شاء الله باذن الرحمن ترجع وكاله الموتر هذا لعشاق المرسيدس. الليديتر احنا جبناه، هذه الشركه كويسه. حق ال 280 كان مو شغال طبعا، هذا الحمد لله ضبطناها. ما شاء الله ما شاء الله، عطى غاز، دق سلف. هذا فكينا العمود الان. شوفوا هذا القديمه خربانه، الربله هذه الجديده، وهذا الشيال شوف شلون تعبان، هذا الجديد، وهذا البيرنج حقه. سوينا تشيكات وشغل طيب. برضه بينزل لها حلقه خاصه مراحل العمل اللي تم فيها، وهذه هاي تفصيل عندنا ترى. ها شوف وريهم، هذه حنا مسوينها. طبعا هذه ما حصلناها موجوده ورتبناها، وراح اوريكم كيف سويناها بعيونكم.